Good morning. Hi. رجعي. Hi guys، اخيرا غادي ندير لكم room tour. ديما كتقولوا لي عافاك صوري لنا الدار، صوري لنا la chambre. المهم انا دابا غادي نبدا لكم ب la chambre. Donc yes، انا فرحانة حيت صراحة كملتها. باقي ليا شي حوايج غادي نقول لكم شنو هما، mais صافي قلت غادي نصور la vidéo باش نحطها لكم في يوتيوب، ما نبقاش نتسنى حيت تعطلت عليكم بزاف. غادي نقول لكم اي حاجة من الناس جبتها، واخا la plupart ديال la chambre ديالي من ايكيا، mais غادي نقول لكم مهم les détails، غادي نوريكم كلشي. نتمنى ان هاد la vidéo تعجبكم كيف ما انا غادي تعجبني bien sûr، لانه ال room tour انا كنحماق على les vidéos بحال هكا، واصلا داكشي بغيت نصورها لكم. انا اصلا هادو هما les couleurs فاش كنرتاح واللي كيعجبوني. كنت حاولت انه ندخل des couleurs اخرين ولكن ما عجبونيش وحيدتهم. ف yep، let's start the room tour. La chambre معايا، يلاه كتدخلوا، ترى اش كدير هنا؟ Wait، صافي ديروا بحال ما شفتوا والو. Donc كيف ما شفتوا la chambre ما كبيراش بزاف، الا حطيت فيها داكشي اللي قادها واللي غادي يجي معاه. غادي نبدا لكم بالحوايج الكبار فين خديتهم، بحال le lit. Alors voilà، هذا normalement راه كيجي معاه les tiroirs ديالو، mais انا ما ركبتهمش ليه. Normalement كيجيو جوج ديال les tiroirs. الله اكبر، الاذان، ثاني نرجع لكم. اشهد ان محمد رسول الله، لا حول ولا قوة الا بالله. زوين الضو هنا، لا حول ولا قوة الا بالله. علاش ما صورتش l'intro؟ What. لكم pour le lit، normalement كيجيو معاه جوج ديال les tiroirs، mais انا ما ركبتهمش ليه، خليته غير هكا، وداكشي اللي بغيت نحط حطيتو نيشان بلا les tiroirs. وهاد les tables de chevet خديتهم من ايكيا. هاد les lampes de table تا هما خديتهم من ايكيا. هادي خديتها من كيدايا كبيره. هاد ال vase هذا خديته من ايكيا، حتى هادو من ايكيا. Donc هادشي كله ايكيا، راه قلت لكم la chambre ديالي كاملها ايكيا. هنا كاين هاد petite سله سليله اللي حاطه فيها snacks ديالي اللي محلولين اللي كناكلهم ديما. القران الكريم باش يكون حدايا. هذا الصراحة ما نكذبش عليكم، يلاه استفتو غير البارح، عجبني هادشي زوين. Déjà كنشوف هادشي في تيك توك، انا اصلا اللي متبعيني في تيك توك كندير بزاف هاد les vidéos ديال l'organisation. هادشي les paniers خديتهم من كيدايا، وحتى هادي. صافي هادشي اللي كاين هنا. Bien sûr الحب ديالي والعشق، حيدي انت ما خليتيهاش تبان، واللي هي قهيوه ديالي. بلاتي تسناو. نكملو ال tour. هنا كاين بحال اللي في table chevet الاخر، ال vase هو ايكيا و les fleurs ايكيا، المهم كلشي ايكيا. خاصك ايكيا ديري معايا collaboration حيت درت لك اشهار. OK، واو فاري زوين. كاين هاد ال cute nounours، هذا جاني cadeau. Hi beautiful، هادو cute زوينين. بارفان هذا ديال ال vanille، انا كيعجبوني هاد اي حاجة اصلا عندها علاقة بالنقا وبالريحه تعجبني. ال baffle اللي يلاه خديتو الصراحة غير dernièrement من مينيسو. Et هنايا عندي PC ديالي مع ال casque، les tiroirs فيه داكشي ديال الشارجورات، الدوايات ديالي اللي كنحتاج. هادشي اللي كاين في هاد المجر. ندوزو لهنايا، هادو بجوجهم خديتهم من ايكيا. انا علاش عندي كلشي من ايكيا؟ حيت اصلا نهار بغيت نفرش la chambre ديالي مشيت لايكيا، بقيت كنختار نختار نختار. كاين شي حوايج اللي شريتهم كاع ما لقيت فين نحطهم حيت la chambre اصلا صغيرة. اصلا باش نقول لكم، هنا كنت باغا ندير واحد المجر هو اللي درت en fin de compte في la chambre ديال الميك اب، ما جانيش لانه هنا صغير، ما غيبقاش حتى فيه الدوز، فهمتوا؟ حاطه فيها حوايج ديال الصلاة. هاد ال panier كنحط فيه حوايج ديال خصهم يتصبنوا. ندوزو le lit، ومنين خديت اي حاجة في le lit. Donc بالنسبة لهذا، هادشي شنو هادشي؟ Oups. هذا واللي هو كيتسمى. Housse de couette هكا هكا، خديته من ايكيا، ومن ديما كان كيعجبني هادو اللي دايرين بحال هكا. ما عرفتش كيفاش غنقول لكم، شوفوا الثوب ديالو كيفاش داير، vraiment زوين، ماشي simple وكيجي شوية حرش، ما عرفتش كيفاش غنقول لكم. المهم j'adore، خديتها من ايكيا. كنحطها هكا ولا كنتغطى بها parfois ما فيه اللي يخسر ال couvre-lit باش ننعس به، باش نفيق ويكون سهل عليا انه نجمع الناموسيه. نكمل لكم، دايرة هاد مخدات صغيورين، كل شيء. هاد المخدات خديتهم من كيداير. نشوفوا الثوب كي داير، ال détail، j'adore. المخدات هادو كنت خديتهم في مرجان. كيوتشي صديقي الجميل. باقية هذيك البالكون نخلي لكم هو الاخر. هنايا كاينه هاد la lampe what، هنا كاينه هاد la plante، خديتها حتى هي من ايكيا bien sûr، هي والتحت ديالها. هاد ال tapis هادي الا باقي كنعقل خديتها من مرجان. Des tableaux اللي كنت خديتهم حتى هما من ايكيا ومازال ما علقتهمش، كنت باغا نعلقهم فوق le lit، باقي هما اللي خصني نعلق، وباقي خاصني ال rideau حتى هو باقا باغا نديرو. Déjà قلت لكم باللي la chambre الاخرى دايرة فيها الحوايج وال make-up، mais هنا en fait مخليه فيه الحوايج ديال الدار باش مع نلبس بيجامه نتلاح في الناموسيه، الحياة السعيده. هنا كاينين بيجاماتي الجميلين الزوينين. يقدر تشوفوا بزاف ديال البيجامات وتقولوا لي علاش كتشري هاد البيجامات كاملين، حيت انا مسطيه ومهووسه بالبيجامات. فين ما مشيت ما يمكنش ندخل لشي بلاصة وتبان لي بيجامه زوينة وما نشريهاش. كنشري البيجامات اكثر من الحوايج ديال برا. وسبحان الله العظيم، فاش كتشري بيجامه كيدوز عليها شوية ديال الوقت ما كتبقى كاع عاجبك. هو صراحة هادشي في كاع الحاجات، ماشي غير البيجامات. دايرة هادوك التقيشرات وداك الشيء والليبات. دابا غادي ندوزو الحمام. الحمام الصراحة مديكورياه بواحد style غادي يجيكم bizarre، حيت صراحة ما عمري ما دخلت لشي دوش مغربي ولقيت فيه هادشي. انا هادشي كنشوفو في تيك توك و je l'ai appliqué هنايا في الدوش ديالي، mais j'adore الدوش ديالي. نوريكم كل حاجة شنو فيها. ديما صراحة كتسولوني على الدوش في انستغرام، كتسولوني على شحال من حاجة عندي هنايا في الدوش، وكنقول ما غاديش نجاوبكم، نخليكم حتى ندير لكم room tour. Donc voilà، هنا كي كتدخلوا انا اللي صيبت هادشي وانا اللي ديكوريت هادشي، تبارك الله عليا وخلاص. في هاد le petit détail que j'ai ajouté، هذا شفتهم بزاف كيديروه في هادوك ال TikTokers اللي كيديروا دوك les vidéos ASMR، داكشي ديال ال morning routine هادي وهادي، كيديروه وانا نديرو، عطا واحد الديكور. هادي نخليها لكم هي بلاصة الاخرى حيت هي بلاصة زوينه. يلا دوزو لنا. هاد اللعيبة اللي كنت خديتها من Monsieur Bricolage، هانتوما en général كتشوفوه كيفاش داير. Donc انا دابا نوريكم بلا détail، ماشي en général. اول حاجة هي هذه اللي كتسولوني عليها في انستغرام بزاف. سمحوا لي حتى في هذا الفيديو ما غاديش نقدر نجاوبكم عليها حيت ما عقلتش منين خديتها، ولكن الا كان باقي عقلي ينفعني خديتها من مرجان. علاش عجبتني بزاف انا؟ حيت كاينين بحال هادو ولكن ما كاينينش في الخشب. انا عجبتني لانها في الخشب وفيها هاد les couleurs جاو ليا مع الدوش. كاين هذا ديال الريحة اللي كدورو كديروا بحال هكا باش تريح لكم الدوش. شفتوا؟ Nice، واو. L'ensemble اللي حمقني هذا يلاه خديتو غير dernièrement من كيتايا. شوفوا كي داير، نوريكم. واو، وهاد la petite bougie زوينة كي خلقتني الريحه. المهم او بلاتي نخرج برا. Alors قلت لكم cute هذه. المهم انا شريتها غير الديكور حيت ما يمكنش انه نشعلها، لانه ما سخاتش عليا انه نشعلها. Une fois غادي نشعلها غادي يخسر ليها الشكل. هذا حتى هو من Maisons du Monde، وهذا حتى هي حتى هاد الورادي ولا واش كيتسماو من Maisons du Monde. وهاد الفوطه اللي حاطه لكم هنا غير باش نصور لكم شنو هادشي. جات cute زوينه، ولكن ماشي هنا فين كتحط، كنحطها لهيه حيت هنا ماشي pratique. غير خلقاتني الريحه، درت بزاف. Donc غادي ندوزو لواحد البلاصه، واحد الحاجة اللي كنحماق عليها واللي هي l'organisation. بعدا هاد ال tapis هادي من فين؟ من كيتايا. شوفوا شحال رطبه وزوينه. هو صراحة راه ما كنديرهاش ديما حيت كتوسخ، mais. بعد مرات فاش كترشق لي عليها كندير 1 2 3. Les produits skincare ديالي اللي النص ديالهم ما كنستعملهمش وشارياهم غير باش نحطهم هكا ونبقى نصور بهم les vidéos تيك توك. راه ما ضايعينش هكاك، راه داك c'est du contenu. شنو صافي، تلومونيش. That's it pour le tiroir الثاني. هذا تقريبا دايرة فيه داكشي ديال الشعر. Donc هنا هادشي اللي كاين. دابا بقات لينا احسن partie في la chambre اللي هي البالكون. نمشيو نشوفوه، يلا. البالكون يلا صيبتو، يعني باش ما نكذبش عليكم يلا صيبتو pour هاد la vidéo، ولكن حمقني. يلا اجيو بلي واش مستعدين تشوفوه؟ هو صراحة كيكون زوين بزاف بالليل. بعدا راه كاين الجيران، ما بغاش نصور وغادي نخرج، ما غاديش نهضر بالجهد. Donc واو، شوفوا، واو، j'adore، شحال زوين. غير هو بصراحة حاجة واحدة هو انه ما كنستافدوش منه بزاف حيتاش كيبين لبرا. Lampe هادي كتشارجا بالشمس، خديتها من كيدايا. هذيك la plante راه حقيقية ماشي artificielle. الزوينة اللي كديروا فيها شميعه حتى هي خديتها من كيدايا. Pense que انه ساليت لكم tour ديال la chambre ديالي. Guys، قولوا لي كيفاش جاتكم la chambre ديالي. خليو لي في les commentaires، قولوا لي شنو عجبكم، شنو ما عجبكمش. الا كاينه شي حاجة ما mentionnيتش منين جبتها ولا شي حاجة بغيتو تعرفوها، خليوها لي في les commentaires. وقولوا لي واش كيعجبكم هاد le style ولا لا. La chambre اللي فيها حوايج الميك اب راه ما وريتهاش لكم. قولوا لي واش تبغيو تكون هي la vidéo الجاية ندير لكم tour في la chambre ديال الميك اب والحوايج اللي هي المكان المفضل ديالي، لانه تما كنبين جمالي، فهمتي؟ فهمتي؟ وإلا نتوما جداد في هاد la chaîne، ما تنساوش ديروا abonner باش تتبعوني وتتبعوا الاحداث ديالي و les vidéos اللي كنلوح، وتضغطوا على داك الجرس باش يبقى اي حاجة لحتها طلع لكم، بحال مثلا ملي غندير لكم tour في la chambre ديال الميك اب والحوايج. Yeah، انا فرحانة parce que باينة عليا، لانه شي حاجة بحال هكا كتعجبني، كيعجبوني هاد الفيديو، كيعجبني وعجبني la chambre ديالي. Yeah، نتمنى ان هاد la vidéo تكون عجباتكم ونشوفكم في فيديو جديد. Bye bye.